السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا خوتي في صحة جيدة. وكما كنقول دائما، لا يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا، اللهم آمين يا رب العالمين. خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ فرحانين؟ نتمنى يا ربي تكونوا دائما فرحانين كما كنقول، وتكونوا فرحانين بالوليدات ديالكم، بالصحة ديالكم، بالعائلة ديالكم، بالجيران ديالكم. ان شاء الله يا ربي كلشي يكون فرحان. وهنا رجعت لكم فيديو جديد هاد العشية، ما كاين ما يدار، قلت نوض ندير واحد الكيكه، وقلت اخوتي العزاز علاش لا ما نشاركاش معكم ونقول لكم المكونات اللي كندير في هاد الكيكه ديالي، اللي هي عبارة على انني درت فيها 6 البيضات. قلنا نوضو ناخذ شوية د الفيتامينات في هاد الكيكه. درت 6 البيضات، درت كاس الزيت، درت كاس ديال سنيده، ودرت واحد المكون اللي هو القشور ديال الليمون اللي راني كنت درتهم في واحد الفيديو شاركته معكم انني كنعسلهم. هما هادو اخوتي العزاز، هاد قشور الليمون تبارك الله كنصاوبهم وكنديرهم وكنعسلهم ونديرهم في ال congélateur، ومني كنبغيهم كنستعملهم، وكتجي الكيكه ديالهم بالواحد المذاق ديالو زوين بزاف. راه المذاق ديال الليمون يعني معروف. ودرت فيها 2 خمارات والطحين، درت القياس ديالي اللي كفاني في هاد العجينة. ايوا قلت اخوتي العزاز نشارك معكم هاد الكيكه ونضحكوا شوية ونهضروا شوية ونتعاودوا شوية، وعلاش لا. يعني الانسان في هاد اليوتيوب واخا يفكر حتى هي شنو يدير، كتلقى بزاف د الناس كيديروه، ولكن حنا غير كنشاركوا بعضياتنا الاشياء اللي ممكن تشارك، منها الطياب، منها الخريجات، منها الهضرة، منها المهم اننا كنشاركوا بعضياتنا الكلام كما قلت لكم، وكنشاركوا الطياب وكنشاركوا الخريجات وكنتنوسوا فيما بعضياتنا. واخا هاد القنوات مازال الصراحة الله ما عطاتنا حتى حاجة، ولكن كنقولوا ماشي مشكلة، احنا مليين معاها ومع الحباب ومع الصحاب. الصراحة الله انا بالنسبة لي هاد القناة مازال ما استفدت منها حتى شي حاجة من غير الصدقة ديال بعض الناس اللي كيتواصلوا معايا. صراحة الله والله العظيم لو عندي اصدقاء من البلادات بعاد، من القراب، من الجزائر، من مصر، من تونس، من الدول برا، يعني كاينين مغاربة وتوانسه كما كنقول دائما اللي عايشين في الدول الاوروبية، واللي تبارك الله كنتواصل معاهم وكنشاركهم فيما بعضياتنا الهضرة. الله يسهل عليهم يا ربي والله يعاونهم، وكل واحد تيتمنى شي حاجة في هذه الحياة الله يعطيها له. بالنسبة لي انا شخصيا هذه هي الحاجة الزوينة اللي ربحت في هذه القناة، هي انني ولاو عندي اصدقاء من بلادات بعاد. وانا شخصيا عزيزين عليا الاصدقاء، وعزيزين عليا الناس، وعزيزين عليا الجيران. والله يخلينا لما بعضياتنا يا ربي، والله يفاجئ على كل مسلم، والله يرحمنا بالشتا يا ربي، ترحمنا بالشتا يا ربي وتعطينا على قد النفع. راه في الحقيقة يعني بلا شتا راه ما غاديش نكونوا غاديين في الامان، يعني شي حاجة اللي جاية صعيبة. والله يرحمنا الله يرحمنا الله يرحمنا. دابا شخصيا الزيت البلدية غلات، بزاف د الحوايج كلشي غلا صراحة الله. كلشي ولا غالي. الله يلطف بينا يا سيدي ربي، والله يلطف بالمسكين، الله يلطف بالمسكين، الله يلطف بالمسكين، لان المسكين هو اللي متضرر في هذا الشيء كله. اما حتى اللي تبارك الله عنده شوية د الامكانيات راه قادر، واخا يكون الغلا راه قادر يشري وقادر يجيب وقادر، ولكن المسكين راه لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا كما قلت لكم اخوتي العزاز، بالنسبة لي هذه القناة هي واحد القناة اللي خلتني نتواصل مع بزاف د الناس، والحمد لله والشكر لله. واخا مازال ما تفعلاتش مزيان وما وصلت، مازال ما كنتخلص منها ما حتى حاجة. دابا راه تقريبا نقول عامين هادي باش فتحت هاد القناة. ايوا المهم الحمد لله والشكر لله، حنايا راه كنديروا المجهود ديالنا والكمال على الله. الله يفاجئ عليكم، ما تنساونيش في اللايكات، راني تنترجاكم دائما وتنقولها لكم، لان في الحقيقة بعض المرة كنلقى المشاهدة مزيانه ولكن اللايكات ما كاينينش، يعني الانسان كينساهم. راه حنايا دائما ماشي زعما ماشي ديما راه حنا موقضين في الدماغ ديالنا، تنكونوا كنديروا شي حاجة ولكن الدماغ ديالنا راه تيكون ماشي في جهة اخرى. لهذا كنطلبكم اخوتي العزاز، اي واحد كيتفرج في شي فيديو ديالي يحاول يدير لايكات ويكتب لي الملاحظة ويدخل عندي. انا راه يعني واحد الانسانة اللي كنفرح بزاف بالناس اللي كيدخلوا عندي، وتنقول لهم الله يسهل عليكم والله يفاجئ عليكم. وانا عارفه هاد الفيديوهات كنديرهم ماشي لاننا يعني كنفهموا بزاف ولا كنعرفوا بزاف، انا واحد الانسان اللي بسيطة جدا، كندير داكشي على قد الحال، وكندير خريجات على قد الحال، وكندير شي حاجة طياب على قد الحال. واخا الطياب شحال هادي ما حطيت شي حاجة، لان صراحة ما بقاتش عندي شي كانا نيت ديال باش انني نكون عندي واحد الرغبة ندخل ونطيب ونوجد ونحط، ولكن الحمد لله والشكر لله. وكما شفتوني راني تبارك الله ساليت الكيكه ودورتها كما كنقولوا غير بالفرشيطه، بلا داك الماكينة بلا والو. ودابا راه غادي نخويها في داك ال moule ديالها ونديرها طيب ان شاء الله. ايوا من بعد غادي نعمر شي كويز اتاي، وراه غادي تجي عندي واحد صاحبتي وغادي نجلسو نشربو اتاي وناكلو ديك الكيكه كيما جات، ماشي مشكل. المشكل هو الا ما درناش، اما الحمد لله ما حد لقانا باقا ونضنا ودرناها. المهم تبارك الله راه غادي تطلع زوينة ان شاء الله يا ربي، ليلة يحشمنا معاكم. ايوا المهم غير بغينا نضحكوا شوية، ما راه كلشي تبارك الله تيدير الكيكات وتيدير الحلاوي وتيدير الطياب وتيدير البساطل وتيدير، وراه كنا ولينا شوميشه. كنا ولينا شوميشه وصافي. اول ما تعلمنا من شوميشه. ايوا دابا راه كلشي تبارك الله ولا شوميشه. ايوا الله يخلينا دائما فرحانين، والله يرحم الميتين، والله يرحم ميمتي ويرحم با ويرحم اختي ويرحم المسلمين والمسلمات يا ربي. اي واحد مات له شي واحد الله يرحمه في هذا النهار، والله يعطيه الجنة يا سيدي يا ربي، والله يخلطنا عليهم مسلمين، والله يفرحنا باش ما كنتمناو يا ربي في هذه الدنيا. وكل واحد الله يحفظ له الوليدات ديالو، والله يحفظ له خوتو، والله يحفظ له العائلة ديالو والجيران ديالو وكل شيء. وان شاء الله دوز هاد الازمة وتجينا الشتاء ويجي الخير يا ربي. كنترجاوه وكنتوسلوا ليه وكنطلبوه ان يرحم دوك الصبيان ويرحم البهائم يا ربي يا كريم. ايوا المهم اخوتي الكيكه ديالي هي تسالات، غادي دابا نديرها في الفران طيب، ومن بعد كما قلت لكم غادي نحاول نزوقها باي حاجة عندي في الثلاجة. ما ماشي ضروري نقلب على شي حاجة اللي مستحيلة. ايوا ها هي الكيكه ديالي راه طابت تبارك الله، ودهنت لها واحد شوية ديال ال confiture، ودرت عليها واحد شوية د كاوكاو مهرمش. ايوا وعمرت بريري داتي، وراه جات عندي صاحبتي وراني كنهضر انا وياها وكنصور. ايوا درنا كاسكروط وكلينا وشربنا، الحمد لله والشكر لله. ايوا كنقول لكم اخوتي العزاز، الله يسهل عليكم والله يفاجئ عليكم والله يرحم لكم الوالدين. ما تنساوليش اللايكات اللايكات، واجمعوا عليا شي هجوم صحيح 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 صحيح. الله يفرحكم يا ربي. الله يفرحكم يا ربي، الله يفرحكم الله يفرحكم الله يفرحكم. ايوا نتوما كما شفتوا تبارك الله راه جات زوينة وجات هشيشه. ايوا المهم تبقاو على خير وفي امان الله اخوتي العزاز، والله يعطيكم الصحيحة يا ربي.